السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا مارش موتوسيكل هنصلحه ان شاء الله، هنفكه وهنشوف ايه مشكلته. لو حد عنده اي موتوسيكل والمارش بتاعه عطلان ممكن يفكه وينفضه ويصلحه ويقفله ويشغله تاني. مشكلة المارش يا مبينة يا في رايش جاي على المبينة ما بخليهاش تشتغل حلو بنفس الكفاءة بتاعتها. تفك المسمارين اللي في المارش وتفكه من جوه وتنفضه وتقفله تاني، مش قصة يعني ولا شغلانة، هي مش صعبة يعني. جوه في هنا مغناطيس ده اللي بيبقى عليه الرايش، نضافه حلو كده بكهنة. وفي هنا بلاستيكية هنا العازل بتشيلها نفض مكانها كده. الفتحة دي قصاد الايه الفتحة بتاعت الارضي، والمبينة بتديها برضو كده مسحة. نتقفل تاني. بتحط الوردة الأول، معلش برضه ايه مش صعبة يعني، هي سهلة يعني، سهلة خالص يعني. أي واحد المارش بتاع الموتوسيكل بتاعه بايظ يفكه كده وينفضه ويركبه تاني هيشتغل معاه. بس أهم حاجة المبينة تكون ايه سليمة، ما يكونش المبينة فيها ايه أي سلك بايظ ولا كده. لو المشكلة مشكلة نظافة هيشتغل معاك المارش تاني مية مية. كده نجربه بقى وان شاء الله ايه هيشتغل مية مية معانا. ان المبينة دي سليمة مفيهاش اي مشكلة، هي بس المشكلة الرايش اللي كان ايه كان افشل من الرايش بس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.